مشاهدينا الكرام الاعزاء، وياكم قناة تحشيش دعبول العراقي. اليوم ويانا برنامج مضحك جدا جدا ويا الشباب، ويلا تعال ورانا حبيبي المصور. بس تقول ثلاثة، قول ارنب قامت من منومها ردت نامت في منومها. ارنب قامت من منومها. قول شجرة الخخاكعة وهي منخكعة. يلا حبيبي الله يعطيك السلامة. شبابنا السلام عليكم. شلونكم بالزحف؟ فول فول الفول فول الفول. شنو هذا؟ لك جائزة 100%. يلا قول أرنب قامت من منومها ردت نامت في منومها. أرنب قامت من منومها. منومها. تعال يا تعال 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 تعال. شلون اخوي؟ شلون صحتك؟ وياك تحشيش قناة تحشيش دعبول العراقي. قلبي اهلا وسهلا بك. ثلاث كلمات قول لي انا على السريع. أرنب قامت من منومها ردت نامت في منومها. أرنب قامت من منومها. قل لها تعال. قول شجرة الخخاكة وهي منخكعة. شجرة الخخاكة. شكرا حبيبي. يا ليلى ولو، يا ليلى ولو، سافروا ما ظلوا، يا ليلى ولو. حجينا شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون الشغل؟ نعم خير. خير من الله؟ شلون المحروسة؟ كويسة؟ خو مو شابع عطلات؟ لا. ثلاث كلمات نقول لك اياهن، ولك جائزة مكفولة 100%، قبل تبيع ستتك جوز تشتري لك جكسارة. قول أرنب قامت من منومها ردت نامت في منومها، ثلاث مرات على السريع. قول أرنب قامت من منومها ردت نامت في منومها. قول شجرة الخخاكعة وهي منخكعة. شو القضية؟ موديك للإعدام. مشكور حجينا الورد. هلا بك.